ما كنتش عاقل اصطر ليا الزيت ديال بحال هكا بغيت نعيط على الوالده اي بغيت نقول لي امي ما يمكنش انا باش يلاه بغيت نهضر مع امي راه مشكل قالت لي علاش مع الزيت ديال السكر بغيت نهز انا السطل من الكوزينه اش وقع ليا قالت لي شي بسطويه الزيت ديال الفوق ما تدعي معايا انا صغري ما تناكلش كسكسو ضاير تتقول لي امي عود كلو كلو انا علاش ما تلبسش الماكلو حيت فاش تنجي من الجامع كانت كور مسريه سخونه ديك المسريه من سخونه ما عنديش انا مع الكاع وكرا عافية وخي الزو تلقى خي الزو مثلا بيع خبارك كان مشكل ديال السميدة تنبلو ليا فخاص ديك حنا ويلا قلت لك كسكسو ما تناكل كسكسو ما تناكل كسكسو وعما تناكل كسكسو راه انا تنبغي الخبز معاه ما نجيش معاه لا تشعليا ولا تسقى ما تناكلهاش بغيت